السلام عليكم حبايب قلبي، كما عودناكم على افضل العروض والمنتجات. طبعا اليوم جيناكم بعرض تفليش الاسعار بسعر 75,000 دينار فقط، والتوصيل مجاني لجميع محافظات العراق. طبعا عرضنا اليوم هو موبايل مقدم من شركة مستر سيل. طبعا هذا الموبايل طراز ال ماكس 1. طبعا الموبايل يجيب عدة مواصفات راقية. طبعا مثل ما تشوفون حجم الشاشة 6 بوصة، ايضا نظام الاندرويد الثامن قابل للتحديث، كذلك يجيب بطارية 4000 وبصمة حقيقية، ايضا ذاكرة داخلية 32 جيجا والذاكرة العشوائية 2 جيجا. يجي بثلاث كاميرات خلفية، ايضا كاميرا امامية بدقة 16 ميجا بكسل. طبعا مثل ما تشوفون نظام الاندرويد اللي بالجهاز شبيه النظام الجالكسي. طبعا ما يحتاج نقول لكم اي برامج يشغل، تقدر تنصب عليه اي برنامج يعجبك. طبعا عن طريق سوق بلاي، مثل ما تشوفون تنزل سوق بلاي وتنزل عليه اي برنامج، سواء فيسبوك، واتساب، مازنجر، ايضا لعبة البوبجي لايت. طبعا الموبايل يجي بصمة حقيقية وثلاث كاميرات مثل ما تشوفون، ايضا بمخرج شحن جالكسي. طبعا يجي الجهاز حافظ جلاتين للجهاز، وايضا لاصق ضد الكسر، شاحنة الجهاز وال headphone الاصليات. مثل ما تشوفون الجهاز يجي بعدة الوان، الاسود اللامع، ايضا ابيض لامع متغير اللون مثل ما تشوفون، ايضا يجي اللون الاخضر اللامع. طبعا سعر هذا الجهاز 75,000 دينار وتوصيله مجاني جميع محافظات العراق. اذا تحب تحجز رقمك وعنوانك راح يوصل لك المنتج خلال 48 ساعة.